التصويره او واحد الصور ظهروا في الماتش الاخر ما بين الوداد والمغرب فاس، déplacement ديال الويناز وال public ديال الوداد الفاس، وقعوا وقائع. شنو للامانه الشباب غنتكلموا موضوعيا في هذه المسالة هذه. شنو وقع بالضبط؟ البعض من الجماهير الوداديه تعرضوا لل agressage، مشى لهم ديالهم برودويات ومسائل في فاس واضحه. موازنه بهذا الشيء العلاقة ما بين الجمهور الودادي والجمهور الفاسي سمن العسل، علاقة مزيانه، ماشي علاقة ديال الاحترام، لا، علاقة ديال خاوه وشي حاجة. اللي تسبب في المسائل هذه عده امور. الامر الاول terrain في ملعب صغير، الثالث ال tickets اللي تحطوا محدودين، ال tickets اللي تحطوا لل public ديال الوداد محدودين. ال public الوداد جا بزاف، ماشي جا بزاف زعما، جا اكثر من العدد اللي مسموح به. ال public المغرب الفاسي اضطر انه خصو يعاون الدراري ديال الوداد. ال public ديال الوداد الغشيم، كندوي على الغشيم لانه كيفاش غشيم؟ كونك تكون membre ultra ما خصكش تكون عبيط. شنو هي عبيط؟ ما تكونش عبيط وتمشي للمدينة اللي انت عندك فيها علاقة خاوه وصحبه و famille وما عرفت شنو، وما تفوت la zone ديال ال groupe ديالك. انا ما كتدخلش لي العقل. هاد خونا اللي مصور دابا فين؟ في المدينة القديمة، هاد البيبان ديال المدينة القديمة. شنو كدير انت في المدينة القديمة؟ راه بحال اللي قلتي لي مثلا الفطا ولا شي groupe عنده علاقة مزيانه مع الجماهير الرجاويه الوداديه، مخلي عوض الاحياء والنواحي ديال دونو، مخلي المناطق اللي مامنه شوية. فين غادي كيدور لك؟ كيدور لك في سيدي مومن، كيدور لك في الرحمة، لا وها كيدور لابس les produits. تخيل دابا انت معاه، فهمتي، غادي لك الرحمة، سيدي مومن، شي حي محمدي، شي سباته، شي 04، شي مغرق لك تما. وليت تادي يقول لك لا ما بقاتش الخاوه. شنو علاقة هذه بهذه؟ انت في مدينتك وما كدورش بال produit بالطريقة هذه اللي انت دايرة في مدينة اخرى. à part على واش عندك علاقة مع فطال تيغرز مزيانه، ولكن راه فاس كاملة ماشي فطال تيغرز. الجمهور المغرب فاسي ماشي فطال تيغرز. الفطال شحال من واحد من داو تحت اللواء ديالهم وكي respecter القرارات ديالهم، اللي ما غياديش الواحد. شحال نقولوا؟ 2000، 3000، 4000، 5000، 6000، 7000، 8000، 10000، 15000. واش 15000 هي فاس؟ عاوتاني تا جاي الفاس، عاود تخلي مثلا فين كاين هذا الملعب مولاي الحسن ولا السميت الحسن الثاني اللي في النواحي نقي، يعني معروف في ال centre ديال فاس، كتخلي تما بحال غنلقاو كدور ليا في مدينة قديمة، غدور في بافتوح، غدور في بحال سباته وكذا ديال فاس، بن دباع 45، الدراري فين ساكن اليوس 45، راك عارفين النواحي تما. وتقول لي لا راه تاديت، والبراش عاوتاني غيزيدوا يصعدوا في المسائل ويشعلوا العوافي، العين بالعين والبادئ اظلام والتخربيق الخير. العام اللي فات شفنا مسيره مشتركة ما بين الويناز والفطا تيغرز، ياك؟ فين دات؟ دات في ال centre ديال فاس، دار واحد la marche من تما حتى الملعب. صفر مشكل، صفر اعتداء، شفناه صفر تصويره بهذه الطريقة هذه. علاش؟ انه كانوا فطال تيغرز مع الويناز، كانش الغاشي ماشي. هنا هاد التصرفات فردية، الويناز ما مسؤولاش عليها. الويناز مسؤولة على ال members ديالها من نقطة الانطلاق كازا حتى الملعب، ملي كيسالي الواجب ديال التشجيع من الملعب حتى نقطة العودة حتى مدينتك. الا درتي شي تصرف طائش من عندك، هربتي على القاطع، هربتي على الحماية ديال الوينرز، غتحمل مسؤوليتك. وما غتحملش مسؤوليتك لا فطال لا وينرز. انا دابا كنسمي لان كندوي على الواقع، اما هي عمو هضرتي على كلشي، ولكم واسع النظر.